توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما يشاء أن لا حول ولا قوة أعلم حسنا حسنا وقنا عذاب النار وهب لنا من لدنك رحمة يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله थोड़ा सजी हो जाओ, कभी खराब हो जाए, सजे हो जाओ, सजे सजे सजे।